لا لا لا، مين عامل فيك هيك؟ خير قبله؟ الخال الغالي. الله يلعن شرفه هالابن الكلب. لك تضبب يا زلمة، هات خاله. نسيته لا؟ ايه، وليش عمل فيك هيك؟ دقيت عليه الباب لحتى نتفاهم، عملني جاي اتهجم عليه ودفشني على الدرج. ليك ولا لا تعمل لي فيها هلا من ضربك على خدك الايمن قدر له الايسر، هلا والقصه حامي بنروح على الشرطة وبندكه بالسجن. لا تخاف، حربوه مانو هين، انا بس فت لعنده صار يعيط انه جاي يتهجم على بيتي، مشان اذا رحت اشتكيت يقولوا جاي يتهجم علي ببيته. الله يلعن شرفه شو بالحرام هالابن شو بك الكلب. ولو شو بك؟ بخشت لي بدني مسبات. ايوه bro، عم ننسى انه هلا ابن حرام خالك. ولا شو ناوي تعمل؟ خالصين، ما عاد في تفاهم، وشي على القضاء، اذا بدي احط نص الورثة للمحامين ماني ترك له اياها لهالكلب. حياك يا نمر، انا رح اجيب لك مسكه. عود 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 عود، ما في داعي، هلا سيجارة وبتفتل الحكاية. الله حياك اللول. انت جعك هيك؟ لا. طيب وهيك؟ شو رايك؟